أنا بحلم إني أرجع نفس البيت طبعاً، وإني أعيش أنا وأولادي، لأنه هو كان حياة ممتعة فيه ومتعودة عليه. عبير أحمد المنجد. أنا من الشام، من سوريا. صرت 7 سنين هون بالأردن. ما بحاول إني أقارن مشان ما أتشتت. أول شغلة أنا لا شتت أولادي، لأني ما حقدر أصلاً رجع الشيء اللي صار اللي كان. أنا بيجوا أولادي من المدرسة، بغديهم، بنقعد ندرس شوي، برتاحوا شوي. طبعاً فترة الاستراحة اللي إحنا عنا إياها يعني هي فترة خاصة يعني بيني وبينهم. بنقعد نشغل أغاني نرقص نلعب مع بعض. بابا وماما مو حاطين على الهامش، بأي إشي بيعملوه بياخدوا رأينا طبعاً فيه. أنا تربيت على هذا الشيء، وأنا عندي أهم شيء إنه الولد ما يكون له غير شخصية غير ببيته وبرا. الشخصية أنا يعني أنا اللي بكبر له إياها. هلا إذا كان ناقصني أنا هون بهذا البيت مثلاً غرفة لبنتي، لأنه صار سن ابني منيح إنه تقعد وياه بغرفة واحدة. تجميل، بشتغل بالبيت بس ضمن أولادي، نحو أولادي بالبيت يعني. شغل التطريز يعتبر هو فن ورسم.